سعد الله مساكم عباقرة كرة القدم. هنا الجوت، هنا ملك التوقعات، والبقية مقلدون لكبيرهم ومعلمهم. توقعاتي مباراة نهائي كاس الملك سلمان حفظه الله وحفظ الله القائد الملهم الأمير محمد سلمان. توقعاتي مباراة الهلال كبير القوم، بعبع القارة، زعيم العرب، ضد الخلود. المفاجأة انه وصل للنهائي وابسط حقوقه. طب توقعاتي المباراة، انا اتمناها الهلال بكل صراحة، اعطيك من الاخر، والله اتمناها الهلال. حلوه المفاجآت انها فريق يعني باحترامي صغير الامكانيات يفوز على فريق كبير في دور 4 دور 16 دور 8 في النهائي. لا، احترام الخلود ليس سوف جاهز انه يلعب يشارك بطوله خارجيه في بطوله اسيا، فلذلك اتمنى الهلال يفوز بكره، والمتوقع الهلال واسم الهلال ومحترم الخلود. الهلال يكفيه 20% من مستواه، حتى الهلال يلعب بدون حارس أو بس بالفريق الزرقاء سيفوز على الخلود. فهو ذاك الهلال الكيان العظيم، مزيدا من البطولات ومزيدا من المتعة. فوز الهلال، اعتقد الهلال ما راح يلعب مباراة بأقصى جهد عشان عنده النهائي الدوري أمام النصر. أتوقع فوز الهلال ب3 ولا ب4 إن شاء الله. والله محايد بس أتمناها الهلال. فمان الله.